السلام عليكم أصدقائي الطلبة. إذا دائما غنواصلوا مع les congruences. Un autre exercice. إذا l'exercice كيقول pour quelle valeur de n avec n appartient à n on a 8 divise 3 à la puissance n plus 4 fois n plus 1. Donc حنا غادي نقلبوا شكون هما les n qui appartient à n بحيث 8 divise 3 à la puissance n plus 4n plus 1. غادي نحاولوا نستعملوا لي كونغريونس. بطبيعه الحال في هذا النوع من الاسئله اللي كيكون ديبون دو ان فيمكننا نستعملوا الريكيرونس. حنايا غادي نحاولوا نستعملوا الكونغريونس باش نمونطريو بان 8 ديفيز 3 على بويسونس ان بلس 4 ان بلس 1. اول حاجه نديروا واحد الملاحظه قبل ما نبداو. دونك 8 ديفيز 3 على بويسونس ان بلس 4 ان بلس 1. هو حنا شنو كنشيرشيو لي فالور دو ان. راه نعطيو ان لا فالور 0. دابا غير كنجرب انا غنشوف واش 8 كيديفيزي هذا. دونك نديرو 3 على بويسونس 8 هنايا. 3 على بويسونس 0 هي 1. 4 في 0 0. 1 زائد 1 هي 2. ولكن 8 نو ديفيز با 2. 8 ماشي ان ديفيزور ديال 2، العكس 2 هو اللي ديفيزور ديال 8. دونك بالنسبه ل 0 ف 0 ما داخلش في هذه النتيجه، يعني 0 ما كيحققش هاد الديفيزيبيليتي هذه. صافي. دونك سي ان ايكال 1. نشوفوا دابا الا كان ان كيساوي 1 8. 3 أس 1 3. 4 في 1 4 و 3 7. 7 زائد 1 هي 8. و 8 ديفيز 8. وي. إذا إلا كان ان كتساوي 1 هادشي غيكون صحيح. سي ان ايكال 2. شوفوا 8. 3 على بويسونس 2 دونك 9. 9 زائد 1 هي 10. 10 و 4 في 2 هي 18 دونك 18. ولكن 8 نو ديفيز با 18. دونك سي ان ايكال 3. شوفوا 3. 3 على بويسونس 3 هي 27. 4 في 3 هي 12. 27 و 12 دونك هي 39. 39 زائد 1 هي 40. 8 ديفيز 48. شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا غير من خلال هذه البدايه سي ان اي بار. الا كان ان بار ça veut dire ان ايكال 0 او بيان ايكال 2 او بيان 4 او بيان 6 الى اخره. فكنلاحظوا 8 نو ديفيز با 3 على بويسونس 1 بلس 4 ان بلس 1. ولكن الا كان ان اي ان بار 1 3 5 الى اخره فكنلاحظوا بان 8 وي بيان سور ديفيز 3 على بويسونس 1 بلس 4 ان بلس 1. دونك بحال اللي عندي دو كا في هذا ليكزرسيس. الحاله الاولى غادي نعتبروا بان ان بار. دوزيام كا اون فا كونسيديري كو ان اي ان بار. دونك هذه هي الطريقه اللي غادي نعتمدوا عليها في لا ديمونستراسيون. دونك لو كا الاولى سي الحاله الاولى سي ان اي بار. دونك فوالا سي ان اي بار. دونك هذه هي الحاله الاولى ونشوفوا واش يعني واش كيفيريفي هذا الشيء. الوغ ملي كنقول ان اي بار ان اي بار ça veut dire il existe un élément K qui appartient à n parce que n appartenant à n. Donc, il existe un élément K qui appartient à n tel que n égale 2K. هذا هو pair كيتكتب على شكل 2K. Donc, نديرو هنايا 3 à la puissance n plus 4n plus 1. غادي نعوضو n ب 2K. Donc, 3 à la puissance 2K plus 4 fois 2K plus 1. Donc, égal. هذه غادي تجي 3 à la puissance 2 à la puissance k. 3 à la puissance 2 c'est 9 à la puissance k plus 4 في 2 8 k plus 1. دونك هذا هو هذا فوقاش سي ان اي بار. مزيان. وخصنا نمونطريو بان يعني هذا ماشي ان مولتيبل ديال 8 لان قلنا ملي غادي يكون ان بار 8 نو ديفيز با 3 على بويسونس 1 بلس 4 ان بلس 1. ملي كنقولوا 8 نو ديفيز با ça veut dire 3 على بويسونس 1 بلس 4 ان بلس 1 ce n'est pas un multiple de 8. يعني بطريقه اخرى غنعتمدوا على الكونغريونس. خصنا نمونطريو بان هذا اللي هو اصلا هو هذا. خصنا نمونطريو بان 9 على بويسونس ك بلس 8 ك بلس 1 كونغرو ا موديلو 8 ولكن ماشي زيرو. الا كان هنا عندك زيرو
الا مونطرينا باللي هذا كونغري ا 0 موديلو 8. دونك هذا شنو كيعني؟ كيعني باللي 8 ديفيز هذا، 8 ديفيز 9 على بويسونس ك بلس 8 ك بلس 1. انا ما خصنيش نلقى هنايا زيرو، لان قلنا في الحاله ديال بيغ هذا نو ديفيز با هذا. دونك خصني نلقى شي عدد من غير 8. مثلا نقولوا لقينا 1. الا لقينا 1 هذا كيعني بان 8 نو ديفيز با هذا. دونك يعني 8 نو ديفيز با 3 على بويسونس 1 بلس 4 1 بلس 1 سي ان اي بيغ. يلا نحاولوا نخدموا على هذه. دونك غادي نخدموا بموديلو 8 لان هنا عندنا 8. الى شفتوا 9 على بويسونس ك نبداو ب 9. 9 مالا؟ 9 est congru à 1 modulo 8 bien sûr. 9 ناقص 1 هي 8. 8 سي ان مولتيبل ديال 8 implique دابا نديرو 9 على بويسونس k est congru à 1 à la puissance k. ça fait 1 à la puissance k اللي هي 1 modulo 8. نمشيو لهادي. عندي واحد، ها هي نديرو هنا، نزيدو هنا ماشي مشكل. واحد est congru à 1 modulo 8. متفقين؟ وخلاص نجمعوا بعدا هادو، نجمعهم ماشي مشكل. دونك نديرو 9 على بويسونس ك بلس 1 اي كونغرو ا 2 مودولو 8. واحد بلس واحد بقات. دونك سجلوا هاد النتيجه هادي، نديروها واحد. عندنا 8 ك، 8 ك اي كونغرو ا 8 ك مودولو مودولو 8. بقات 8 ك. حنا شنو كنلاحظوا؟ 8 ك سي ان مولتيبل ديال 8. 8 ك راه مضاعف ديال 8، لان 8 الا ضربتو في ك كيعطيك 8 ك. دونك بما ان 8 ك est un multiple ديال 8، يعني 8 ك est congru à 0 modulo 8. علاش؟ لان 8 ك c'est un multiple ديال 8. دونك هذه الريزولتا 2. دونك d'après 1 et 2 d'après 1 et 2 d'après 1 et 2 on a، وغنجمعوا هذا 9 على بويسونس ك بلس 8 ك بلس 1 اي كونغرو اياش نجمع هذا 2 زائد 0 هي 2 مودولو 8. شنو لقينا هنايا 2 بطبيعه الحال. يعني بطريقه اخرى هاد جوج راه خصو يكون صغار من هذا. علاش؟ بما ان جوج صغار من 8 فشنو كيعني هذا؟ كيعني بانه لو غيست دو لا ديفيزيون اوكليديان ديال 9 على بويسونس ك بلس 8 ك بلس 1 يعني سور 8 هي 2. يعني الباقي ديال القسمه الاقليديه ديال هذا على هذا هو جوج، لان الباقي خصو يكون اصغر قطعا من المقسوم عليه. صافي. دونك هانتوما نزيد هنايا اي ار اللي هو جوج. جوج مالو؟ خصو يكون الباقي كيكون اكبر من او يساوي صفر، اصغر قطعا من 8 اللي هو المقسوم عليه. الوغ شنو كيعني هذا؟ كيعني بانه 2 est le reste de la division euclidienne. division euclidienne 2 ديال من؟ ديال هذا، ديال 9 على بويسونس k بلس 8 k بلس 1 sur 8. لان انت ملي كتقول القسمه الاقليديه خص ولا بد. شوف تخيل كون ما كانش عندك 8 مثلا، عندك غير تخيل نديرو عندي 10، فما يمكنليش نقول بان 10 هو لو غيست ديال هذه على هذه، لان 10 اكبر من 8. باش يكون هذا لو غيست ديال هذه على هذه خاص ولا بد هذا اللي هنا يكون سوبيريور ايغال ا 0 وانفيريور ستريكتومون هذا. دونك حنا اصلا عندنا 2 بويسكو هذا راه كاينه شفناها في الكور. من هذه قاعده مهمه، ملي تكون انت عندك ا اي كونغرو ا ار مودولو ان ياك، اي ار سوبيريور ايغال ا 0 اي انفيريور ستريكتومون ا ان، شنو هي لا كونكلوزيون ديالك؟ كتستنتج باللي ار سي لو غيست دو لا ديفيزيون اوكليديان دو ا سور ان. متفقين؟ الوغ بما ان 2 سي لو غيست دو لا ديفيزيون اوكليديان ديال 8 او ديال 9 على بويسونس ك بلس 8 ك بلس 1 سور 8، فهذا كيعني باللي 8 نو ديفيز با هذا. كون كان الباقي هو 0 ديك الساعه وي غادي نقولوا 8 ديفيز هذا، ولكن دوماج حنا الباقي ديالنا هو 2. دونك لا كونكلوزيون ديالي اللي غادي نقولوها دونك 8 ne divise pas
9 à la puissance k plus 8k plus 1. C'est-à-dire 8 ne divise pas 3 à la puissance n لحقاش هذا هو 3 à la puissance n plus 4n plus 1. Alors في الحالة ديال n est pair برهنا باللي 8 ne divise pas 3 à la puissance n plus 4n plus 1. بقاتنا deuxième cas هي le cas ديال n est impair. Maintenant si n est impair, si n est impair, voilà. Alors puisque n est impair, classe n appartenant à n, donc il existe un élément k qui appartient à R, tel que n égale 2k plus 1. كيتكتب على شكل 2k plus 1. هذا هو impair. دابا نجيو لهنا. Donc 3 à la puissance n plus 4n plus 1. شنو غترجع 3 à la puissance n غنعوضوها ب 2k plus 1 plus 4 fois 2k plus 1 plus 1. Donc égal. Donc هذه شنو كتجي 3 أس 1 donc 3 fois 3 à la puissance 2 à la puissance k. 3 à la puissance 2 c'est 9. 9 à la puissance k plus 4 fois 2k هي 8k plus 4 في 1 هي 4 زائد 1 donc c'est 5. donc هذه هي هذه. يلا ندوزو دابا الكونغريونس. في الحاله كنا ملي غادي يكون ان امبير فمونطرينا باللي فعلا 8 ديفيز 3 لا بويسونس ان بلس 4 ان بلس 1. يعني دابا انا خصني نمونطري على فان باللي هذا مالو اي كونغرو ا 0 موديلو 8. لحقاش الا مونطريت على هادي دونك 8 ديفيز هادي صافي. يلا نبداو كما قبيله. ديجا هضرنا على 9 كا ياك لقيناها قبيله. لقينا بان 9 كا اي كونغرو اياش 1 موديلو 8. مزيان. فاش غنضربوها في 3 3 مالها 3 اي كونغرو ا 3 موديلو 8. 3 كونغرو مع نفسها دونك 3 9 على بويسونس ك اي كونغرو 3 في 1 دونك سي 3 موديلو 8. مزيان. دونك هذه النتيجه الاولى. خلاص 8 ك نرجعو نكتبو هنايا نعاودو نكتبوها 3 فوا 9 ك اي كونغرو ا 3 موديلو 8. خلاص 5 est congru à 5 modulo 8. و 8K déjà قلنا est congru à 0 modulo 8. parce que 8K c'est un multiple ديال 8. دابا شنو غنديرو هذا لا somme غادي نجمعهم. donc 3 fois 9 à la puissance k plus 8k plus 5 est congru à ايش غنجمع هذا 3 زائد 5 زائد 7 donc c'est 8 modulo 8. ولكن انا شنو بغيت نمونطري باللي هذا اي كونغرو ا 0 موديلو 8. ديجا انت عندك 8 انا نزيدو هنا شنو كنعرفوا على 8 8 سي ان مولتيبل ديال 8. 8 مضاعف ديال 8 دونك 8 اي كونغرو ا 0 موديلو 8. هذا كونغرو مع 8 موديلو 8 و 8 كونغرو مع 0 موديلو 8. حنا كنعرفوا لا غولاسيون كونغريونس اي اون غولاسيون ترانزيتيف دونك هذا كونغرو مع هذا. Donc finalement 3 fois 9 à la puissance k plus 8k plus 5 est congru à 0 modulo 8. bien sûr خصنا نزيدو 0 بما ان 0 هو لو غيست لان 0 راه خصو يكون اكبر من او يساوي 0 وصغر من 8. ديجا حنا عندنا في القاعده مادام هذا كونغرو مع 0 موديلو 8 غير يكون عندك هنا 0 دونك ديريكتومون 8 ديفيز هذا. دونك غادي نستنتج بانه 8 ديفيز 3 fois 9 à la puissance k plus 8k plus 5. دونك شنو كيعني هذا؟ كيعني هذا بلي 8 ديفيز 3 à la puissance n plus 4n plus 1. اذا فينالمون لا ريبونس ديالنا شكون هما لي ان؟ لي ان اللي كيحققوا لي هاد الشرط هذا يعني 8 ديفيز 3 لا بويسونس ان بلس 4 ان بلس 1 هما لي زونتي ناتوريل اللي هما امبير. الوغ شنو غادي نكتبو فينالمون؟ لي ان دو ان كي فيريفي نديرو هنايا نزيدو لي ان دو ان كي فيريفيو اياش 8 ديفيز 3 على بويسونس ان plus 4n plus n sont les
les entiers naturels كي دايرين impairs. les entiers naturels impairs. إذا نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا التمرين البسيط. إذا نتلاقاو مع نوعيات أخرى من التمارين دائما في الكونكليونس. إذا شكرا لكم على المتابعة، نلقاو الفيديو الجاي. أي ملاحظة خلوها لي في قناة التعليقات.